زي ما انتوا عارفين ان الالعاب هي جزء من طفولة كل واحد فينا، وانهم خدونا في عوالم تانية وبنتعلق بشخصيات عظيمة وبنعرف قصصهم وبنعيشها معاهم. فاحنا النهاردة هنتكلم عن اكتر اللحظات اللي اثرت فينا وعلقت في ذاكرة كل واحد فينا، ومهما عدى الزمن هنفضل فاكرينها، لان في منهم المشاهد اللي ما كانتش متوقعة، وفي منهم المشاهد المؤثرة بشكل مش طبيعي، زي موت شخصية عزيزة علينا كان ليها تأثير عليها في اللعبة. فيلا بينا نشوف اعظم 5 لحظات اتحفرت في عقولنا واثرت فينا. وأول لعبة معانا هنفتح بيها الليستة، وهي اللعبة العظيمة لعبة God of War، أعظم حصريات البي اس 4 وأعظم حصريات السوني والبي سي مؤخرا. Pretend to be everything you are not. You will always be a monster. But I am your monster no longer. والمشهد اللي أثر فينا وهو استخدام كريتوس للسلاح القديم بتاعه بعد سنين من محاولة الابتعاد عنه، وإنه ينسى الماضي البشع بتاعه، وإنه كان شبح سبارتا، وفضل إنه يركز في تربية ابنه. وطبعا الناس اللي لعبت الأجزاء القديمة هتعرف أهمية المشهد ده إيه، وليه المشهد ده أثر فينا. ببساطة لأن كريتوس كان واعد نفسه إنه يبعد عن القتال وينسى ماضيه البشع ويتجاوز فكرة العنف والانتقام. فقرر كريتوس إنه يدفن ماضيه كالذكريات والممتلكات بتاعته القديمة، وبالذات سلاحه القديم بليدز اوف كايوس اللي قتل بيه الملايين، وكان منهم مراته وبنته. بس كريتوس كان متعلق بابنه اتريوس اللي عارف ان عنده نفس اللعنة، وانه دايما كان غضبان، وده اللي بيخليه دايما تعبان. وفي اللحظة اللي تعب فيها ابنه فاضطر ان كريتوس عشان يشفي ابنه كان لازم يروح لجهنم، علشان ده العالم اللي فيه الحاجة اللي هتشفيه. وكمان فريا قالت له ان السلاح بتاعه اللي هو الفاس مش هينفع في العالم ده، فبالتالي بيضطر كريتوس انه يتخلى عن وعده لنفسه، وبيضطر ان هو يرجع لبيته علشان يجيب السلاح بتاعه. The axe will be useless. You'll need to find something else. Then I must return home. وبنشوف مشهد عظيم اخراجيا وصوتيا، وكل حاجه في الشركه كانت مبدعه في اللقطه دي. وبنشوف كريتوس وهو كان متدمر نفسيا، وان هو بيفتح قلبه لماضيه واحده بواحده. وهنا يا جماعه كريتوس بيعرف انه عشان ينقذ ابنه لازم يرجع الوحش اللي هو كان دايما بيحاول يخفيه. والمشهد ده يا جماعه زود ابعاد كتيره لشخصيه كريتوس، وانه اختار انه يرجع لماضيه الاليم علشان بس ينقذ ابنه. وهنا تيجي اللحظه اللي اتقابل فيها مع اسينا، وان هي بتقول له انك هتفضل طول عمرك الوحش، مهما حاولت تخبيه هيفضل جواك. لحظه اختيار كريتوس انه يرجع للماضي القديم بتاعه علشان ينقذ ابنه، والمشهد ده هيفضل معلق معانا لسنين قدام. تاني لعبه اخترناها انها تكون معانا في الليسته وهي لعبه اساسين كريد. مجموعة اساسن كريد يا جماعة محدش يقدر انها اللعبة اللي اثرت فينا جامد، لانها كانت بتخلينا نسافر في عصور ونرجع مرة تانية، وبتعيشك مع الشخصية كل حاجة، بنشوف كل احاسيسها، الفرح والحزن. واللي نقدر نقوله يا جماعة احسن الاجزاء اللي معلقة في دماغنا وهي ال4 اجزاء، وهي الجزء الاول بتاع التاير ابن لا احد وثلاثية اتسيو اوديتوري. ما نقدرش ننكر ان الجزء الاول عايشك انك بتحارب لقضية مهمة، ولزيادة الحبكة بتاعت القصة كانوا بيضيفوا احداث وشخصيات حقيقية معاصر الاحداث زي صلاح الدين الايوبي وليوناردو دافنشي. واكتر اللحظات اللي ما تقدرش تنساها في اللعبة واللي علقت معاك لسنين طويلة لحظة ما اتسيو شاف عيلته كلها كانت بتموت قصاد عينه. وهنا تبدأ قصة الاساسن العظيم اتسيو اوديتوري، رحلة الانتقام من اللي قتلوا عيلته، وبينضم لعشيرة الاساسن كريد لغاية ما بتبدأ تجيله تهيؤات ان هو بيشوف جده الكبير التاير. طبعا عارفين ان في نهاية الجزء الاول ان التاير وهب حياته للاساسن، وانه اعتكف في المكتب علشان يحمي تفاحة عدن. وهنا بنشوف نظرة الاحترام لما اتسيو اوديتوري كان قصاد التاير، لما كان التاير ميت على الكرسي وقال له انك انت مش مجرد ذكرى، لا انا شايفك بطل خالد بالنسبة للعبة. فطبعا يا جماعة من احسن اللحظات، او انا بعتبرها لنفسي احسن الاجزاء اللي نزلت، اللي من بعدها اساسن كريد بعدت عن هدف اللعبة نفسه. نخش معانا يا جماعة في تالت لعبة معانا في الليستة، وهي لعبة لاست اوف اس. لاست اوف اس من اكتر الالعاب اللي دخلتك في مود اللعبه في اول ربع ساعه تقريبا. والمشهد اللي هنتكلم عنه هو موت ساره بنت جول ما بين ايديه. وطبعا لعبه لاست اوف اس فيها مشاهد مؤثره كتيره جدا خلال رحلته، بس المشهد الاكثر تاثيرا هو موت ساره بنته، انهم
وانهم كانوا عايشين حياة عادية جدا وانه ملوش في الدنيا غيرها. وفجأة يحصل انتشار للفيروس وهو وبنته بيحاولوا يهربوا من الناجين. بس اللحظة المؤثرة جدا اللي قلبت احداث اللعبة لحظة مواجهة جول وبنته سارة امام عسكري اللي كان بيسمع محادثة ما بينه وما بين القائد بتاعه، والعسكري بيقول له انها طفلة صغيرة، ولكن الامر بيجي انه يخلص عليهم. وهنا بيحاول جول انه يفادي بنته وانه ياخد رصاصة بدلها، ولكن القدر بيكون كاتب ان سارة هي اللي تموت. والمشهد ده كان مؤثر جدا وكان مفيد في رسم شخصية جول وانه بقى عديم الرحمة، ولكن القدر حب يديله فرصة تانية لطول احداث القصة، وانه وظيفته ان هو يحمي بنت، ان هو يوصلها لمكان معين وبتكون في نفس سن بنته تقريبا. وبنشوف العلاقة ما بينهم انه كان بالنسبة لها هي كل حاجة وانها اللي بتعوضه عن موت بنته، وده اللي كان بيخليك بتكون متعاطف مع جول طول اللعبة. ودي من اللحظات او من الالعاب اللي كانت مؤثرة جدا في تاريخ الالعاب. ومعانا اللعبة الرابعة وهي اللعبة العظيمة لعبة كول اوف ديوتي اللي بتورينا فظائع الحروب وما لقيتش احسن منها في الالعاب الحربية، اللي فيها بيكون في اكتر من مشهد محفور في عقولنا. بس المشهد اللي مش هتقدر تنساه وسبب لنا صدمة هو مشهد موت جوست وروتش بخيانة شنيعة. الجزء ده كان اكتر جزء اتعلقنا بيه بشخصيات كول اوف ديوتي كلها. المشهد ده اللي خلاني كنت قاعد ساعتها مستغرب ومش قادر استوعب ايه اللي بيحصل، واللي خلاني اتساءل اذا كان في حد اصلا بالجحود ده، وان جوست وروتش وفرقتهم كانوا بيحاولوا يحققوا السلام وانهم ينهوا الحرب العالمية الثالثة. ولما هربوا من الموت والفخ اللي كان منصوب لهم جابوا كل المعلومات والمخططات السرية للعدو وجريوا علشان يسلموا المعلومات لقائد المهمة بتاعهم الجنرال شيبرد، ولكن هم بيصادفوا ان الجنرال شيبرد هو اصلا جاسوس واللي بيخلص عليهم علشان محدش يعرف خيانته لبلده وانه ينول الفضل وانه يصبح في نظر امريكا بطل عالمي. ودي كانت محاولة حقيرة خلتنا نكرهه، وخاصة بعد ما حرق جثثهم. والمشهد ده جه بعديه مشهد عظيم وان كابتن برايس عرف بخيانة شيبرد وخد حقهم بعد مواجهة كانت قوية جدا. وكده الذكرى دي هتفضل خالدة في دماغنا في تاريخ اللعبة يا جماعة. وطبعا قبل ما نخش في اللحظة الأخيرة كان في شوية لحظات مؤثرة ولكن ما كانش ليها مكان في القائمة بتاعتنا، زي لعبة ذا وولك ديد وزي لعبة ميتال جير سولد. ذا وولك ديد يا جماعة نتكلم عليها بسرعة. لما البطل بتاعنا بيكون خارج من السجن وبيقابل بنت بيحميها من الزومبي، وبتبدأ رحلته ان هو يقدر يعلمها ازاي تقدر تنجو من العالم اللي هي فيه. وفي اخر اللعبة بتيجي لقطة مؤثرة جدا ان هو ساعتها بيتعور من الزومبي، فبالتالي ما كانش عليه حل تاني غير انه يموت. واللي هتخلص عليه هي البنت اللي قعد طول اللعبة او طول الفترة دي بيعلمها ان ازاي تنجو وما كانش ليها حل تاني. اما ميتال جير سولدر يا جماعه من الالعاب القويه جدا، من الالعاب القتاليه اللي هي بدات من زمان واستمرت معانا لغايه دلوقتي. ان في الجزء بتاع ميتال جير سولدر هيضطر البطل بتاعنا ان هو يقتل اكتر واحده مش حابب انه يقتلها، وهي كانت المعلمه بتاعته. نيجي يا جماعه للحظه الاخيره او اللعبه الاخيره وهي لعبه ريد ديد. اللحظه اللي هنتكلم فيها دي لحظه هتفضل اكتر المشاهد المحفوره في دماغنا، وهو ارثر مورغان. ودي من احسن الالعاب اللي بتصور العالم الواقعي اللي بدون اي عداله، وصورت لينا من احسن الشخصيات اللي هتعيش معاهم الامهم ومشاعرهم. ومضمون السلسله وهو تخليص النفس من كل الجرائم والشر، انك تقدر انك تكفر على كل الكلام ده وتبقى انسان صالح. ولكن المضمون اللي كان بيمشي بيه ارثر مورغان مع انه كان مجرم، بس انت كنت بتدور على الطيبه اللي فيه وبتعيش معاه، وعصابته اللي هي اصلا بقت عيلته، واخلاصه ليهم وللقائد بتاعهم مهما كانوا مختلفين مع بعض. بس لما يعرف ان هو عنده مرض السل وان الموت قريب منه، تلاقي الشخصيه اتغيرت وبقت ضعيفه جدا وخايفه من الموت، وبيحاول انه يصلح الاخطاء اللي عملها من حياته. ولحظه موته بيكون مسالم جدا وبيرحب بالموت بصدر رحب. وتحس ان اد لوجين مارستون اللي كان عضو في نفس العصابه اللي فيها ارثر العزيمه بتاعته. وبنشوف ان جون مارستون بيحاول يمشي على خطى ارثر مورغان، ولكن الدنيا ما بترحمش، وانك حتى لو حاولت تبقى افضل وكويس تحس ان الدنيا بتيجي عليك علشان تبقى أسوأ. وده اللي بيحصل مع جون بعد ما الشرطة استغلته في تحقيق رغباتها، كانوا عايزين يخلصوا عليه، اضطر انه يضحي بنفسه علشان ينقذ اهله. واحب اشكر شركة روك ستار على اللعبة دي يا جماعة، لانها من الالعاب القوية جدا اللي ما خدتش حقها طبعا بعد جي تي اي. وبكده يا جماعة الحلقة بتاعتنا تكون خلصت، واتمنى لو في اي شخصية او في لحظة تانية مؤثرة انا ما خدتش بالي منها يا ريت لو تكتبها لي في الكومنت. ولو حابين ان انا اكمل السلسلة دي اكتبوا لي برضو في الكومنت، واتمنى اني ما كنتش تقيل عليكم، واشوفكم باذن الله في حلقة جديدة. سلام عليكم.